بس لازم تعرف انك كده بتقول وداعا للتست الطبيعي في جسمك، وده معناه يا معلم انك مش هتخلف تاني، وكمان هيحصل لك حاله من حالات التسدي، يعني صدرك هيبتدي يكبر زي الستات بالظبط، غير ان كبدك هيتعب، كليتك هتتسمم، شعرك هيقع، هيطلع حبوب كتير تبوظ شكل وشك، عمرك هيقصر من يجي 10 ل 20 سنه كده، وكل ده لو لسه ما حصلتلكش جلطه اصلا في القلب وانت لسه في عز شبابك، زي ما حصل لناس كتير قبلك من قبل اصلا ما انت تعرف يعني ايه هرمونات. فانت بقى بالحاجات اللي انا قلتها دي كلها مستعد تضحي بيها عشان شويه عضلات شكلها حلو ومؤقته، او بقول لك مؤقته عشان الشكل اللي انت شايفه ده واللي عاملاه المنشطات ده هيفضل موجود طول ما انت محافظ على المنشطات، واول ما تبطل منشطات جسمك هيرجع طبيعي تاني، يعني هترجع بني ادم عادي زي ما بدأت بالظبط، بس الفرق ان جسمك مليان سموم المره دي. المنشطات دي مش بتكبر الياف عضلاتك نفسها، دي بتخلي العضله تشفط ميه واكل كتير فتنتفخ زي البالونه كده. وطبعا اصحاب الجيم اعلم مني في الكلام ده، بس الناس المتعلمين، وده فرق كبير طبعا عن اللي بيلعب طبيعي وبيبني عضل بشكل سليم وبشكل صحي بعيد عن اي هرمونات. العضلات اللي انت بتكونها عن طريق الحاجات الطبيعيه ديت زي الاكل مثلا والتمرين الصحي الجيد، هو ده فعلا اللي بيفيد صحتك وعمرك على المدى البعيد. فانت لو مشيت على منشطات هتضطر تاخد حقن تستيرون طول عمرك، حتى بعد ما تبطل اللعبه. ليه بعد ما تبطل اللعبه؟ عشان جسمك وقف المصنع اللي بينتج التست فيه، والمصنع ده ببساطه هو الخصيتين. يعني باختصار كده المصنع اللي موجود في جسمك وبيفرز اصلا التست بشكل طبيعي قفل وخرب وانت اللي قفلته بايدك. وبل الخصيتين ما بيبقوش في حجمهم الطبيعي، ده بيبقى مثلا بينزل وزنهم او بينزل حجمهم لقد حبه اللوز مثلا، يعني بالبلدي كده رجولتك هتروح للابد. طيب لو سالنا السؤال، هل المنشطات دي بتجيب نتيجه؟ دي اصلا معموله عشان يحقنوا بيها البقر اللي ما بيتحركش ولا بيروح جيم ولا بيشيل اوزان ولا الكلام ده، عشان يزيد جسم ويزيد لحمه ويزيد عضله كده وهو واقف مكانه. يعني يا صديقي العزيز، لو انت بتاخد هرمونات وقاعد في البيت بتاكل كيس شيبسي وبتلعب عدتين ضغط هتعمل فورمه عادي. يعني باختصار كده بالمنشطات تقدر تبني عضل، بس ده لما تقرر تكون بقرة مش بني ادم. فخلي بالك وانت رايح الجيم، مهما تشوف اجسام، مهما تشوف اشكال حلوه، فحط في عقلك دايما انك رايح عشان لياقتك، ورايح عشان صحتك، ورايح عشان يعني لو في العمر بقيه انك تزود عمرك الافتراضي. ولكن ما تتجهش ابدا لفكره المنشطات، بتدمر الحياه، بتدمر فعلا حياتك، وبتخليك تخش في نوبات اكتئاب كتير لما بتبطلها، لان مفيش تيست في جسمك هو المسؤول عن تظبيط هرموناتك ديت. والحاجات دي كلها بتقف اول ما بتاخد هرمونات، فانت تلاقي جسمك متلخبط بعد ما تبطل التلقيح الصناعي اللي كان بيحصل لك ده. فخلي بالك، روح الجيم اتمرن عشان صحتك ولياقتك، ولكن بلاش تبص على جسمك كتير، حسن منه طبيعيا، ولكن بلاش هرمونات. ابعدوا عنهم يا جماعه، ابعدوا عن الحاجات دي، الحاجات دي بتدمر الناس.